الناموس كان يحضر. اما نحب مريبكم عاد حب الصالح. اسمع يا رجال، اما انك تمشي على يسلموا قبالات في بلاد يا فلا هم مشتن علينا. حنا بوجهنا عندك، عطني سلم ابوك وجدك، عطني سلم ابوك وجدك. انت جيت بوجهك. ايه انت جيت بوجهك. ايه هالرجال جاي الان البيت كفلا وقبلات. ما علي من كفالك، هلا ما عليك منهم الله يحفظك. ما علي من كفالك. انا ابغى سلمك، انا ابغى سلمك. يا ابو سلمان صلوا على النبي. اللهم صل. طيب اطلع ارجع خلي الشارع. طيب يا ولد ارجع يا ولد شوي ارجع شوفنا وجهك ان شاء الله يهديك خير. اما في المقرح مربوط خلي شجعان لما صلحتوا سجيتوه. اسمع جعلك حياه، اسمع يا ابو سلمان، يا ابو سلمان. لا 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 يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي ولا هو جاي يا علي يا ابو سلمان ولا هو بيصير على النبي. يا علي صلوا على النبي يا رجال. يا علي يا ابو سلمان هاي قلبك عندي. ارجع شوي وجهنا كلبونا مع الانسان لا الهرمان ولا المسعد ولا العمر كله. تعرف دوجه الحين قاعد تحيا المدار وجال واللي تبغى عند الله سبحانه وتعالى بتحينه وتجمد عندنا يا احباب وحضان كلبونا. معنا في دوجه. واما الشيء اللي يخصك انت من خطا من اديان من امور من وفايا ما حنقدر نعطيها لو جينا. حن الربع ذول يحكمون فيها وتكلمون وقدروا انسابكم اخواننا خوالي رؤساء جبران مقلع حقوقنا والمحبه كذلك والعامل وابا الاحمر معنا ووادعه معنا وفي رجال من ايام معنا غير اهل البيت لهم حق علينا ويجملونا. جعلك الحياه جعل ربي يطول عمرك. والله اللي في دربنا في شروان انه ان شاء الله ما يبور فينا. ما حنقول مالك شيء. اسمعنا في دوجه بنجيب ووكل الله سبحانه وتعالى. والرجال ترى قدوه بمعنيه بيض الله وجهه. جينا همس شايبكم وشايبنا وخذنا 10 دقائق والله الذي لا اله الا هو. يوم جينا عند يوم اليوم قلنا المقرح من رؤوسنا ولما جينا في الصاله بتشوفوا وضعهم وكلامهم وعلمك طيب اللي يلومك الله يلومه والخطا حصل. لو ما في خطا ما جينا. جعل والدك في الجنه. اسمع لا جاء مثال وذي الحين عاد اليوم الطيب مسكين في اديان والخطا اللي جاء في البيت واللي فدك واللي جاك وجاء المقرح وجاء الاحباب ذا الشيء اللي يحكمون فيه وقاعدين هبوا جينا. الله يطول عمرك والسامعين. صلوا على النبي صلوا على النبي. قولوا يا الله سمعوا عند الله قولوا يا الله. يا الله يمثل البلاد والعباد. قولوا يا الله ان الله ينزل سكينته ورحمته علينا ذا اليوم. قولوا يا الله ثم عند الله ثم قولوا يا الله ان الله يجملكم يا المقرح مثل ما تجمل الرجال ذا اول القضيه. اما هي باول قضيه عندكم يا المقرح ولا هي باول القضايا. كل يوم انتم في قضيه وكل يوم انتم في